الحل مش في الاستمرار. محدش حواليك واقرب الناس ليك مش هتشجعك. الكلام بيوجع بس ما تلومش غير نفسك. بس انت بتهرب. كم مرة بدأت حاجة في حياتك بس الغلطة فيها حياتي؟ عارفين ايه اللي رباني وعلمني الأدب؟ وبيني وبينكم كده أنا بستعجل على النتيجة. الرحلة عمرها ما كانت ممتعة. خليك صريح معايا ومع نفسك عشان في آخر الحلقة دي تكون كسبان. ده مش حقيقي. أقول لكم على حاجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست لاتيه على الريحة مع سارة معتز. بصراحة كده أنا كنت ببدأ كل حاجة وكل حماس وطاقة بس ما كنتش بكمل. تقريبا كده عندي حاجة اسمها إدمان البدايات. عارفين كده انتوا حلاوة البدايات؟ الموضوع ده مش بس في العلاقات، لا كمان في أهدافنا وفي حياتنا. الدوبامين اللي بناخده من الحماس بتاع ان انا هبدأ حاجة جديدة، هبقى عارفين كده الفومو fear of missing out، زي اللي بيبدأوا بيزنس. هو شايف الناس كلها حواليه بتعمل بيزنس جديد فهو عايز يبقى كده، مش عايز يبقى ما بيعملش حاجة، عايز يبقى ماشي على نفس الخط. هيبقى عنده حماس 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 وهو شايف المنظر من بره excitement فظيع بيبقى عنده، بس الطريق بيكون ممل. فأول ما الطريق يمل يقول لك لا سوري، يلف ويرجع تاني، يروح يدور على حاجة جديدة ويبدأ من أول وجديد. احنا ما بنسيبش الحاجة علشان صعبة، عشان في النص انت بتنسى انت مين وبدأت ليه، والايدنتيتي بتاعتك وانت بتعمل الشيء ده متناسب معاك ولا لا. الملل والفتور بيخليك عايز توقف، هو وبعدين انت مستعجل وانا مستعجلة على النتيجة. من الاخر كده في بداية اي حاجة، في اي حاجة، في بداية علاقة، في بداية بزنس، في بداية شغل، في بداية اي حاجة بتلاقي حماس وتشجيع من نفسك ومن اللي حواليك. كله بيبقى بيسقف وفخورين ومبسوطين بيك جدا، بس في النص الموضوع بيبقى بارد. كله بيبقى خلاص مش مهتم، انت كده كده بدأت فمبقتش مبهر ولا لنفسك ولا للي حواليك. ففعلا ما بتبقاش عارف انت مين، انت مستني validation، حد يفاليديت يقولك ان انت فظيع، انت جامد جدا، الله انت تحفة ان انت بتعمله طول الطريق، وده مش موجود. لا هتلاقيه من نفسك على فكرة ولا من اللي حواليك، لانه مش طبيعي ان الرحلة تكون كلها حماسية وكلها دوبامين رش، مش طبيعي. اقول لكم على حاجة، والله ما بهزرش معاكم، كتير بيبدأوا حاجات عشان بس يحس ان هم بيحاولوا، ان هم بيسعوا، بس مش بغرض النجاح، بغرض ان انا عمال بسعى وبحاول وبعمل اللي عليا. اللي انت فاهمه بقى ان انت مكسل، ان انت مش متحمس، ان انت ما عندكش وقت، ان انت ما بتعرفش تلتزم. ده مش حقيقي. تعرف انت بتدور على ايه؟ بصراحة كده خليك صريح معايا ومع نفسك عشان في اخر الحلقة دي تكون كسبان. انت بتدور على احساس حلو، احساس سعادة، احساس حماس، احساس سبورت، احساس تشجيع من نفسك ومن اللي حواليك. بس انت بتهرب. عارف ليه؟ مش عشان الموضوع صعب ولا عشان انت ما عندكش وقت، عشان الصورة المثالية اللي انت حاططها لنفسك. الموضوع اللي انت بتعمله بتتهز، فبتقولي يا عم انا مش لاعب، اصل الموضوع بقى ممل يا جماعة. فانت بتربط قيمتك بسعادة البداية، ولكن مش بالاستمرارية المملة. الرحلة عمرها ما كانت ممتعة، انت اللي ممكن تخليها ممتعة بنظرتك. ابسط مثال على فكرة، انا زيكم عامة. انا كنت ملانة من فكرة ان انا افضل اكتب سكريبت لكل حلقة. رحت جبت نوت بوك جديدة وانا بكتب فيها الحلقة دي واللي هي اول حلقة تتكتب فيها، انا كنت عندي حماس ومبسوطة وحاسة نفسي واو، ولا كأني رحت اشتغلت في شركة جديدة. انا حابة احساس الجديد، حابة احساس اي حاجة جديدة، حاجة اتضافت لحياتي جديدة. ده نوت بوك على فكرة. وبيني وبينكم كده انا بستعجل على النتيجة. يعني انا اول ما بدأت البودكاست ده قعدت اقول لنفسي مفيش حاجة بالساهل وكل حاجة مع الوقت، بس انا دلوقتي زهقت، مليت. ببص ايه الفيوز دي، انا بتعب قوي على التصوير والمونتاج وفكرة الحلقات، في الاخر كم واحد اللي يشوفوا الحلقة؟
في الاخر ده عدد السبسكرايبرز اللي المفروض يكون عندي. في النص بحس يا عم طب انا مش لاعب. وحتى في الكونتنت اللي بعمله على انستجرام وتيك توك، طب انا بقيت كونسيستنت ومستمرة وبنزل، ايه الملل ده؟ انا مش لاقية نتيجة، انا مستعجلة على النتيجة. مع ان اول ما بدأت البودكاست كنت مبسوطة وفخورة جدا. ليه؟ كل ستوريز الناس اللي اعرفها منزلة الله يا سارة تحفة، ايوه برافو عليكي، الحاجة الجديدة دي حلوة قوي، البودكاست جميل. بس خلاص بقالي شهور دلوقتي في البودكاست، فالفاليديشن اللي كنت باخده من الاول مبقاش موجود، بقيت لوحدي. انا اللي محتاجة ارجع شعور التشجيع ده من جوايا. بصراحة كده انا كمان بدأت حاجات كتير قوي، والتسرع على النتيجة وعلى النجاح خلوني اوقف الحاجة دي وما كملهاش. عندي براند اسمه باتر كاب بتاع ناتشورال كوزماتكس. عارفين من امتى؟ من 2019. اول ما بدأته كان الحماس واخدني بشكل، وكل اللي حواليا مبهورين ان انا بعمل ناتشورال كوزماتكس. بعدين سافرت عشان الجامعة بتاعتي، فبدأت أدي لنفسي مبررات، أصل ما عنديش وقت، أصل أنا بعرفش أعمل حاجة هنا، أصل أنا بنسى أنزل، أصل أنا مضغوطة كفاية، أصل أنا مش عارف إيه. الأوردرز بعد ما كانت كتير في الأول عشان حاجة جديدة قلت جدا. بدأت أبطل أنزل وأقول الاستمرارية إيه لازمتها؟ إيه الملل ده؟ وكل حد عنده براند، الموضوع ممل كده واستنى قد كده عشان يجيلي اوردر، ولا لازم افضل انزل كل يوم؟ بس عارفين ايه اللي رباني وعلمني الادب وعرفني انه مش الحاجات الجديده هي اللي بس هي حلوه، جديده وحلوه، حلو انك يبقى عندك حاجه جديده، بس اللي رباني بجد هو السكر. السكر محتاج، السكر مش السكر، انا عندي السكر، انسولين، كل حاجه محسوبه وبدقه، كل حاجه بتدخل جسمي. الموضوع محتاج استمراريه. ممل، فككم ان انا بضحك وبتكلم على الموضوع عادي، لا ساعات بصحى من النوم انا مش عايزه اكل. هو ايه الملل ده وانا افضل احسب كل حاجه عشان اكلها؟ طب مش لعبه بجد، ببقى مش لعبه، بس في حاجه بتفكر اوكي ما تلعبيش، انت فاكر نفسك في الباتر كاب بتاعك ولا الكونتنت ولا البودكاست. الغلطه في الموضوع ده فوره، وعشان الاقي نتيجه محتاجه استمراريه. وقد كان اول ما فهمت اللعبه واستمريت بالرغم من الملل وطول الرحله مفيش تشجيع، مفيش حماس، مفيش حد معايا، انا لوحدي بطولي. بس الغلطة فيها حياتي بركز. اما في الحياة العملية بقى النتيجة الوحشة هتبان بس قدام، فاحنا بنطنش. خد بالك الكلام ده جامد وكبير، ما غرقش ان انا بتكلم بشكل كاجوال، ولكن حقيقي انت لو ركزت في حياتك هتلاقي انك فعلا بتحب البدايات. وكلنا بشر، كلنا بنحب الحاجات الجديدة. مين ما بيفرحش لما تجيله هدية جديدة بعدين بتتعود عليها فتمل منها؟ وانا هنا مش بتكلم على الهدية بجد مش بتكلم على الهدية، انا بتكلم على اي حاجة في حياتك جديدة تبقى متحمس بوجودها في الاول، ولما تتعود عليها تقول طبعا وبعدين بقى انت تديني ايه تاني؟ فين الشعور الحلو؟ انا عايز دوبامين يا عم، في ايه؟ بقولك ايه، كم مرة بدأت حاجة في حياتك عشان تحس انك ماشي ومكمل ماشي صح، مش عشان تنجح، عشان تحس انك بتعمل حاجة. انا عن نفسي السؤال ده لما سألته لنفسي خبط في نص وشي، خبط وخنجر في قلبي. فعلا ساعات بتبقى عايز تروح شغل جديد عشان تحس ان انت عملت حاجة وتقول ان انا عملت حاجة. فكر فيها كده، هديكوا 10 ثواني تفكروا. من الاخر كده انك توصل، والنجاح محتاج consistency، محتاج استمرارية. نجاح محتاج انك تعتاد الروتين الممل وتحبه، مش الموتيفيشن، مش الحماس والاستمتاع، لا. نجاح عمره ما كان بيجي كده، محتاج تتعود على الابس والداونز، هتقع وتقوم وتمل وتزهق وتقول ايه ده بقى وانا ما فيش نتيجة من اللي انا بعمله. بس لو اعتمدت على نجاحك على الموتيفيشن يبقى
ما تلومش غير نفسك بقى، ما تلومش غير نفسك بجد والله. الكلام بيوجع بس ما تلومش غير نفسك. لو انت مستني الموتيفيشن في كل حاجة يبقى عيش على البودكاست بتاعت الموتيفيشن بقى ويلا ولازم التشجيع، واللي حواليك لو ما شجعوكاش يبقى دي حاجة هتوقعك. اقول لك من الاخر، محدش حواليك واقرب الناس ليك مش هتشجعك. كل واحد ليه حياته بجد، كل واحد محتاج اللي يشجعه. ما بقولش ان التشجيع مش مهم، مهم، ولكن ما يبقاش الكور اللي بيغذيك. حلو، اتس ان اد، حاجه حلوه بتضيف لك، بس ما تتنفسش عليه من غيره تنام في الخط. اقول لك على حاجه غريبه، بعد كل ده عماله اقول لكم الاستمراريه والاعتياد على الروتين، الحل مش في الاستمرار، الحل في انك ما تبداش حاجات جديده. الحل في انك تكمل الحاجات القديمه اللي انت بداتها وسبتها عشان ما بقتش تديك دوبامين زي الاول وهرمون السعاده اشتكى. فكر فيها بجد، فكر فيها. اقول لكم على حاجه كمان، مثال حي قدامكم اهو. انا واحده بحب الرسم جدا، واخدت كورسز رسم زمان وانا صغيره في المدرسه، وانا طفله برسم وبلون وفي كل حته، بس كنت بستنى الحماس عشان ارسم. عارفين بقالي كام سنه ما رسمتش مع اني برسم اشخاص، وصلت لمرحله حلوه قوي الرسم بالفحم وبالرصاص. كنت داخله بالرسم في الزيت، كنت داخله للرسم بالزيت كمان. بقالي دلوقتي تقريبا 3 أو 4 سنين ما مسكتش قلم ورسمت على ورقة، عشان مستنية الموتيفيشن. محدش يعمل زيي بجد، محدش يعمل زيي. اوعى تستنى الموتيفيشن. وكنت عايزه اروح ابدا في حاجه جديده، اقول اصل انا ملانه علشان خاطر انا بقالي كتير برسم بالفحم، انا عايزه اتعلم زيت دلوقتي. طب اتقني، جو ديبر، تعمقي في اللي انت بتعمليه، بعدين ابداي حاجه جديده. فالمشكله مش في الاستمرار، المشكله في انك تبدا حاجات جديده. من الاخر كده، المشكله مش في انك مش ملتزم، المشكله انك مدمن. مدمن احساس البدايات، مدمن التجديد، مدمن انك كده يلا اصحى الصبح الجيم، اصحى الصبح اشرب ميه وابقى هيلثي جدا، في الاخر بتنام في الخط، لان لو كملت كده ما انت مليت. فاول ما احساس البدايه ده بيختفي، انت كمان بتختفي. بندور عليك ما بنلاقيكاش. ليه يا عم؟ اصل احساس البدايه الحلو راح. انا محمد صلاح وبقول لك لا للادمان، صحتك اهم. اوعى تكون مدمن بدايات، سواء في حياتك او في علاقاتك. المشاريع، الدراسة، النجاح، العلاقات بتستمر بانك تبقى متعود على الملل والروتين، مش على الحماس والموتيفيشن بتاع الاول. واقول قولي هذا، والله على ما اقول شهيد. وبس يا عم، بقول لكم ده هيطلع لكم الفترة الجاية توبكس تخبط في منتصف الجبهة. وبس، اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله الجمعة الجاية.